الحكم الاول تكتبي هنا القجع بالفلتر، القجع صافي. الحكم الثاني تقولي الصحراء مغربية 3 ديال المرات. الحكم الثالث تجيبي البودره وتحطيها على شعرك. صحراء مغربية، صحراء مغربية، صحراء مغربية. برافو عليك. الحكم الاول غادي تكتبي هنا المغرب. الحكم الثاني غادي تقولي المغاربة شواكر افريقيا 3 ديال المرات. الحكم الثالث تقولي عمي القجع شيكور 5 د المرات. شكون؟ عمي القجع شيكور 5 د المرات. عمي القجع شكون؟ الرئيس ديال كرة القدم المغربية عمي ما عرفتيش عمي القجع يا اخو. عليا نبدا ارطب شوية من الاولين. واش نكتب؟ بالمغرب وانا حنكتب. المغرب. خويا العزيز، normal نكتبها بالعربية ولا en français؟ بالعربية احسن. قول لي هكا نكتب، هكا تقراها ولا هكا؟ هكاك هكا، رجع للجهة. هكا. تما بالحمر عاد طلعت ناضيه المغرب. كطبق الاحكام الاخوان، هذه راه خاوتنا، هذه مرحبا بها. زيدي لبا، زيدي لبا، زيدي لبا، نعطيوك جبهة اخرى تكملي بها. شي واحد الاخوان يصيفط لها شي جبهة تكمل فيها. المغرب. النقطة في البال الله يخليك. لا با direct هكاك سير غريب. آه، في الغا، في الغا، نقطة في الغا. نقطة في الغا، نقطة في الغا. اش بان لك لندن؟ هذه تستحق، هذه التصفيق. مازال محتاجين هذا الحلم ومحتاجين هذا الحلم باش نديرو فيه الصحراء ونديرو عاش الملك، يلا غير كيما بغيت. قلت لي قول شواكر l'Afrique المغاربه، الحكم الثاني. المغاربة شواكر l'Afrique 3 ديال المرات. تقول viva عمي القجع 3 ديال المرات. تقول viva عمي القجع. واسمعني، الثالثة تقول اتاي الدحميس احسن اتاي في العالم. اتاي الدحميس احسن اتاي في العالم. ما فهمتش، فهمني باش نقولها انا ما نعرفش. اتاي الدحميس احسن اتاي في العالم. اتاي دحميس هو احسن في العالم. عاودها 5 المرات، 5. اتاي دحميس هو احسن في العالم، اتاي دحميس هو احسن في العالم، اتاي دحميس هو احسن في العالم، اتاي دحميس هو دحميس هو احسن في العالم، اتاي دحميس هو احسن في العالم، اتاي دحميس هو احسن في العالم، اتاي دحميس هو دحميس هو احسن في العالم، اتاي دحميس هو احسن في العالم.